السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نديرو أول كور عندنا بالنسبة للكوادريبول إلكتريك على موقع www.exomarok.com. ألوغ غادي تلقاو في الموقع كما العادة لي ريزومي ديال لي كوادريبول إي لي زيكزارسيس بالنسبة لي كوادريبول. ألوغ نشوفو دابا الديفينيسيون ديال لي كوادريبول. ألوغ أون Alors ça c'est les quadripoles. Alors, les quadripoles électriques et un circuit électrique complexe. أول حاجة كنعرفوا أن les quadripoles هو واحد circuit électrique complexe زد 1 زد 2 etc. كيقبلنا واحد دو بورن اونتري كيقبلنا هاد دو بورن هانتوما بورن الاولى هاد بورن كيادمي ان دو بورن دو اونتري اي دو بورن دو سورتي سي بيان. دونك كيقبلنا واحد لا كورون اي ان، هاد لا كورون اي ان كيتسمى لا كورون دو اونتري، وهذا لا طونسيون في ان كيتسمى لا طونسيون دو اونتري. نقدروا نوصلوا في او وهادي اي او. الوغ هاد اي 2 هو لا كورون دو سورتي، نقدروا نوصلوا اي 2 ولا اي اس صافي. Alors VS ou la VE ou la V2 بالنسبة la tension de sortie. هذا tension de sortie la courant de sortie. Donc قلنا أن la courant de entrée كيدخل هنا، ولكن في هذا البونجيو شنو كيدير؟ كيخرج لنا I2 I1 عفوا I1، وهنايا اشنو كيوقع؟ كيخرج هنا كيدخل وهنايا كيخرج I2. سي تري بيان، حنا فهمنا اون جينيرال سي كوا سا لو كادريبول. Le quadripole a un typique exemple بالنسبة للكوادريبول. أول حاجة قلنا هو الكوادريبول أدمي دو بورن، يعني كيخدمنا دو بورن، ها هما دو بورن دو أونتري. ألوغ هاد دو بورن دو أونتري نسميو هذا إي أن، ألوغ وهذا في أن. بون سي بيان. وهاد لو كوادريبول اش كيكون سيركوي إلكتريك كومبلكس، كيكون عبارة على كومبلكس. إكزومبل هذا كومبلكس سي زد أن إكزومبل بحال هكا. Alors ça c'est Z2 exemple. Alors هذا بورد دو اونتري خاصنا نديرو لو بون دو سورتي، وهادو هما لو بون دو سورتي اي 2 ياك، وهذا هو في 2. دونك هذا كيتسمى لو كادريبول. الوغ الكوادريبول هو هذا في ان كادريبول، هذا في ان كادريبول سي بيان. الوغ حنا درنا اكزومبل، نديرو اكزومبل اخر. الوغ قلنا ان لو كادريبول هو واحد دو بون، ها هما دو اونتري، قلنا اي ان وهادو في ان سي بيان. الوغ حنا نديرو هنايا واحد، قلنا انهم زد ان وهو واحد سيركوي الكتريك، وندير هنا زد 3 اكزومبل. الوغ هنايا زد 2. الوغ صح حتى هو كادريبول صافي اي 2 وهنايا في 2. دونك هذا سي ان كادريبول كي سي تري بيان. Alors, نتمنى أنكم فهمتوا لا ديفينيسيون دو كادريبول. Alors في هذا الفيديو عندنا نشوفوا لا ماتريس اللي نشوفوا كاينين 4 الأنواع ديال لي ماتريس في هذا لو كادريبول إلكتريك صافي. غنشوفوا دابا أول ماتريس غنشوفوها في هذا الفيديو الجاي إن شاء الله نشوفوا الماتريس. نشوفوا دابا لو ماتريس امبيدونس، غنشوفوا لا ديفينيسيون أو ماتريس امبيدونس كي كتكتب لا ماتريس امبيدونس اكسيتيرا. Alors نحيو هادشي. Alors لو ماتريس امبيدونس voilà. Alors matrice impédance. Alors matrice أول matrice عندنا وهي matrice impédance. Alors كيفك البروف دوني لا ماتريس دو امبيدونس خاصك تحطها له. دونك هو كيعطيك كادريبول على داك الاشكال اللي عطيناكم بحال هكاك. دونك انت خاصك تجيب له لا ماتريس امبيدونس. سي كوا سا لا ماتريس امبيدونس؟ لا ماتريس امبيدونس هو كتلقى لا طونسيون دو كادريبول، يعني لا طونسيون شكون هو لا طونسيون هنا؟ هو في 1 و في 2 اون فونكسيون بدلالة لو كورون اي 1 اي 2. سي بيان. كيفاش هادشي؟ الوغ بالنسبة لا ماتريس امبيدونس خاصنا نكتبوها على شكل في 1 en fonction la tension en fonction de H du courant. يعني V1 على زد 11 زد 11 هي حنايا كنحددوها، حنا خاصنا نحددوها بالنسبة للكادريبول، خاصنا نحددو زد 11. دونك باستعمال ديك زد 1 زد 2 تكون زد 11 كتساوي زد 1 بلس زد 2 اكسيتيرا. هادشي غنشوفوه في ليكزومبل باش تفهمو مزيان. الوغ فوا اي 1 ياك بلس زد هنا 11 غنديرو زد 12 سي ان ماتريس fois I2. C'est bien. Alors, هذا كيتسمى هذا هو V1 en fonction de V1 و I2 و V2 حتى هو en fonction Z
زيد 21 اي 1 بلس زيد 22 اي 2. دونك هذه هي لا ماتريس امبيدونس. لا ماتريس امبيدونس اللي كتكتب على الشكل كيعطينا واحد لو كادغيبور حنا كنحاولوا نكتبوا على هذا الشكل هذا وكنستنتجوا لا ماتريس. دونك لا ماتريس امبيدونس كتكتب على هذا الشكل. ها هي لا ماتريس كنكتبوا على هذا الشكل كنكتبوا في 1 هنايا وهنايا في 2. دونك كتساوي لنا ها هي لا ماتريس. هذه هي لا ماتريس كتسمى لا ماتريس امبيدونس. هي زد 11 هي اللي كتحدد زد 11 وزيد 12 اكسيتيرا وكتحط هنا زيد 21 وهنا زيد 22. دونك سي بيان. الوغ هنايا فاش لا كورون اي 1 اي 2 اي 2 سي تري بيان. الوغ هذه كتسمى هذه كتسمى ماتريس امبيدونس. يعني هاد لا ماتريس امبيدونس كتكتب على شكل لا طونسيون كيساوي لنا لا ماتريس زد. هذه هي لا ماتريس امبيدونس فوا اي بدالة اي، يعني انه لا طونسيون اون فونكسيون دو كورون، يعني ان الزد في لا ماتريس امبيدونس. سي تري بيان. الوغ دابا شفنا لا ماتريس امبيدونس. كيفاش كنحددوا هاد لا ماتريس امبيدونس؟ كنحددوها اما هاد لا ميثود الاولى هذه كتسمى ميثود 1. كنقولوا ميثود 1. ميثود 1 هو انك كتحاول انك تلقى في 1 داكشي اللي قريتي دوك لا لوا دو لا لوا دو اكسيتيرا لوا دو مايل لوا دو نو. كتستنتج ان الفي 1 كتساوي واحد القيمه فوا اي 1 بلس واحد القيمه فوا اي 2. دوك القيم هما كتحددهم هنايا زيد 11 زيد 12 اكسيتيرا. ندير واحد اكزومبل باش تفهموا. دونك هذه هي لا ميثود الاولى انكم كتكتبوهم على هذا الشكل هذا وكتستنتج زيد 11 وزيد اكسيتيرا وكتستنتج لا ماتريس ديالك. هذه كتسمى لا ميثود 1. ميثود 1 سي. قلنا ان لا ميثود 1 هي هذه. الوغ نحيو هنايا هذه هي لا ماتريس. الوغ ميثود 1 هذه ميثود 1. نشوفوا لا ميثود 2. لا ميثود 2 باش اننا نحددوا زيد 11 وزيد 12 وزيد 21 اكسيتيرا باش نحددوا لا ماتريس، هو اننا كنعتبروا واحد سيركوي اوفير. الوغ اول حاجه كنعتبروا سيركوي اوفير هنايا. الوغ بحال اكزومبل الا اعتبرنا سيركوي اوفير هنايا كنعتبروا سيركوي اوفير في لا بورن دو سورتي. دونك الا اعتبرنا سيركوي اوفير في لا بورن دو سورتي يعني ان اي 2 كنديروا واحد تيست، كنديروا واحد اختبار. هذا الاختبار كنديروا سيركوي اوفير هنايا ياك. حيت كنديروا سيركوي اوفير اش كيوقع؟ هاد اي 2 شنو كيساوي؟ اون ا كتكتب البروف اون ا اي 2 ايكال 0. سي تري بيان. الوغ دابا عندنا اي 2 ايكال 0. دونك هذه كامله غتمشي لنا زيرو. دونك اش غتبقى لنا هاد القيمه؟ غتبقى لنا في 11 في 1 اكزومبل عفوا في 1 كيساوي لنا زيد 11 فوا اي 1. علاش؟ لان هذه كتساوي لنا صفر ياك بعدا. دونك حنا اش بغينا؟ زيد 11 كتساوي لنا في 1 على اي 1. دونك هذه هي لا ميثود الجوجه كيفاش كنجبدوا زيد 11 زيد 12 اكسيتيرا. كنعتبروا اي 2 ايكال 0. دونك هنايا اعتبرنا اي 2 ايكال 0 في الايكواسيون الاولى حتى الايكواسيون الجوجه اي 2 ايكال 0 يعني هذه تمشي للزيرو. دونك اش غتبقى لنا في 2 كتساوي زيد 21 اي 1. دونك هنايا زيد 21 شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا في 2 على اي 1. سي تري بيان. احنا حددنا زيد 11 وزيد 21. هذا هو كيتسمى اختبار. دونك هذه هي لا ميثود الجوجه. دونك حنا نفس الحاجه كنردوا هذا كما كان وكنديروا عاوتاني نفس الحاجه بالنسبه لا بورن دو سورتي اونتري عفوا. دونك يعني ان اي 1 كنعتبروه ايكال 0. كندير واحد السيركوي اوفير هنايا. دونك كنعتبروا اي 1 ايكال 0. دونك بحال غادي نلقاو الا كانت اي 1 ايكال 0 غادي نلقاو بي 1 كتساوي زيد 12 فوا اي 2. دونك حنا اش بغينا زيد 12. زيد 12 اش كنقلبوا؟ زيد 12 شحال كتساوي لنا؟ زيد 12 كتساوي لنا في 1 على اي 2 اكسيتيرا. بالنسبه لهذاك لا ميم ميثود بالنسبه ايكواسيون الجوجه في 2 شحال حنا قلنا في 1 كتساوي 0 يعني هذه كتساوي 0. دونك غتبقى لنا زيد 22 فوا اي 2
شحال كتساوي لنا زد 22 علاش كنقلبوا زد 22 كتساوي لنا في 2 على اي 2 غنلقى حنا لقينا زد 11 زد 21 زد 22 اكسيتيرا وحنا لقينا لا ماتريس ديالنا دونك وكنحطوا لا ماتريس ديالنا هنايا. سي بيان فهمنا انكم فهمتوا كيفاش كنحددوا زد 11 زد 21 زد 12 زد 22. دونك هذا الشيء غادي ندير واحد بيتيت اكزومبل ان شاء الله في هذا الفيديو باش اننا نفهموا كلشي هادشي شرحنا كامل. سي بيان دابا نشوفوا لا شيما ايكيفالون. لا شيما ايكيفالون بالنسبه لا ماتريس امبيدونس. الوغ نحيو هادشي نشوفوا لا شيما ديالنا كيفاش كنرسموا. كيقول خاصك ترسم لي الشيما، خاصك ترسمها لي، خاصك ترسم لي انت الشيما على حساب السيركوي اللي عطيك. دونك هاد الشيما هي اللي غادي نرسمو دابا. ديما كنستعنوا بهاد لابوراسيون، هادو هما كلشي، هادو هما اللي كنخدمو. الوغ هاد جوج لابوراسيون. الوغ لا شيما هو هنايا لو شيما ايكيفالون. شيما ايكيفالون. سي بيان. الوغ لي شيما ايكيفالون تمام. لو شيما ايكيفالون اول حاجه كنلاحظوا ان لا طونسيون كتساوي لنا مجموع واحد الحاجات. دونك فوقاش كنقولوا ان الطونسيون كتساوي لنا مجموع واحد الحاجات، يعني انه شنو كاين عندنا، يعني ان هاد الجوج هادو مالهم اون سيري. صافي لا طونسيون فوقاش كنقولوا ان هذه اذا هذه كتعطينا واحد الطونسيون الا كان دوك جوج حاجات هذه اون سيري مع هذه. صافي هذه اون سيري مع هذه اول حاجه كنلاحظوها. فهمتي؟ لان حنايا راه في 1 كتساوي لنا واحد القيمه زائد واحد القيمه. صافي دونك يعني بحال قلتي في 1 زائد في 2 كتساوي في 3، يعني هذا في 1 زائد في 2 راه اون سيري زائد في 3 دونك كتساوي في 3 اكزومبل بحال هكا. صافي يعني ان الفكره اللي عندنا ان الا كان لا طونسيون كتساوي واحد جوج قيم، يعني هاد جوج قيم راه اون سيري. صافي اون سيري. دونك اول حاجه غنحددوا باش نرسموا لا شيما ايكيفالون كنرسموا لو بون اللي عندنا. هذا هو لو بون دو اونتري اي 1. صافي وهذا لو كورون دو اونتري وهذا لا طونسيون دو اونتري. سي تري بيان. الوغ شوف معايا في 1 اش خاصو يساوي لنا؟ في 1 خاصو يساوي لنا مجموع ديال هادو ديال واحد. شوف ها اي 1 يعني غادي تضرب فاش ها اي 1 حنا ها اي 1 مضروب فاش في زد 11. ها هي زد 11. صافي زد 11. سي تري بيان. الوغ المشكله دابا اي 2 مي امبوسيبل نجبدوها في هاد البارتي لان اي 2 كاينه هنايا. اي 2 كاينه هنايا. اي 2 كاينه هنايا وهنا لا طونسيون في 2. فهمتوا كيفاش؟ يعني ان اي 2 في هاد البارتي صعيبه امبوسيبل تجبدها. دونك يعني ان اي 2 عباره على اش؟ على سورس دو طونسيون. يعني ان اي 2 يعني ان اي 2 فين نلقاوها عباره على سورس دو طونسيون. هو سورس دو طونسيون. يعني هاد سورس دو طونسيون اشنو كيعطينا زد 12 هو اي 2 ياك. سي بيان لان ما يمكنش نجبدو اي 2 هنايا دونك درنا زد 12 هو اي 2. سي تري بيان. دابا نجيو نراجعو نشوفو في 1. شوف معايا في 1 كتساوي لا لوا دوماير كتساوي في 1 كتساوي في زد 11. في زد 11 هي اي 1 في زد 11 ياك زائد في ديال هادي هو زد 12 اي 2 يعني تحققت لنا العلاقه صحيحه. سي بيان. الوغ هنايا كنطولو بحال هكا. الوغ قلنا نعاودو نرجعو من هنايا. الوغ في 2 اي 2 دونك حنايا شنو قلنا خاصو يكونوا هادو لان مجموع حاجات كيعطينا الطونسيون يعني هاد الجوج مالهم اون سيري. دونك الا كانوا اون سيري يعني ان اي 2 ها هي اي 2 فاش غتكون مضروبه في زد 22. صافي دونك زد 22 اش قلنا اون سيري. هنا عندنا اي 1 امبوسيبل نجبدو اي 1 هنايا يعني انه عباره على سورس دو كورون دو طونسيون. عفوا سورس دو طونسيون كيعطينا واحد الطونسيون. هذا راه سورس دو طونسيون كيعطينا طونسيون. سورس دو طونسيون هانتوما ها هو حيث ان هاد السورس دو طونسيون كيساوي لنا زد 21 اي 1. سي تري بيان. هذه هي لا شيما. حيت يقولك لا شيما ايكيفالون كترسم له هذه. صافي سي بيان. الوغ فهمنا دابا لا شيما ايكيفالون.
الوغ نتمنى انكم فهمتوا كيفاش كنجبدوا الشيما ايكيفالون وبرهنا عليها بهاد لو ايكواسيون. دابا نديرو لي زيكزومبل، دابا ندير واحد التمرين اللي غادي ابليكينا هادشي كامل اللي شرحنا صافي. الوغ نمحيو هادشي ونشرحوه صافي. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هادشي كامل. الوغ نمحيو تسجلوه فوقها اكسيتيرا باش اننا نضبطوا المسائل ديالنا. الوغ اكزومبل هنايا مازال كتصور الكاميرا سي بيان مازال كتصور على مازال التمرين. الوغ حنا نحطو هذا نعطو اكزومبل هذا هو ليكزومبل. الوغ نديرو هنا واحد زد نسميوه زد ياك، وهذا نسميوه زد 3 زد 2 ياك، هذا زد 3 هذا زد 3 وهذا زد 2 ياك بعدا. الوغ هذا كيما العادة اي 1 كيعطينا واحد في 1، هذا اي 2 كيعطينا واحد في 2. سي تري بيان. الوغ هذه سي ان ياك بعدا، يعني ان لو كورون اللي كيدخل لنا اي 3 نسميوه اي 3 حنايا، شحال كيساوي لنا اي 3 ياك، هذه راه نو كيساوي لنا اش كتكون لنا لا لوا دو نو، كتقول لو كورون اللي داخلين نو كيساوي لو كورون اللي خارجين منه. لو كورون اللي خارجين منه هو اي 2، لو كورون اللي داخلين من هاد نو هذه هي اي 1 بلس اي 2، اي 1 بلس اي 2. دونك هذه خاصك تركز، راه ما كيعطيكش هاد اي 3 حنا كنكتبوها كنزيدوها باش اننا يسهل علينا الحساب. سي بيان. الوغ دابا نشوفو لا كيسيون الاول. لا كيسيون الاول اش كيقول؟ دوني لا ماتريس دو امبيدونس صافي. اعطيني واحد لا ماتريس دو امبيدونس. كيفاش غنحددو حنا لا ماتريس امبيدونس؟ الوغ لا ماتريس امبيدونس باش نحددوها كاين عندنا دو ميثود. الوغ دابا نخدمو لا ميثود الاولى. لا ميثود الاولى وهي خاصنا نلقاو هاد الكتابه هذه باش نلقاو لا ماتريس امبيدونس، يعني خاصنا نلقاو في خاصنا نلقاو في واحد كيساوي لنا زد 11 هو اي 1. هادو خاصنا نحفظوهم صافي. 12 اي 2 وهنايا في 2 كتساوي لنا زد 21 اي 1 زائد زد 22 اي 2. سي بيان. دابا حنا لا ميثود الاولى هو خاصنا نلقاو هاد الكتابه هذا. دونك سي بيان باش نلقاو هاد الكتابه سي سامبلومون اش كنديرو؟ كنخدمو هاد المايل الاول هذا كيتسمى ان مايل وهذا مايل. دونك هاد المايل الاول وهذا المايل يجيو كنديرو لا لوا دو مايل وكنجبدو هاد في 1 و في 2. الوغ كيفاش غنجبدوه؟ الوغ تمام انا اعتبرو هذا مايل بحال هكا. الوغ هذا سي ان مايل 1 نسميوه مايل 1. الوغ سي بيان. الوغ نكتبو نو مايل اشنو قلنا نو مايل هادي. الوغ فلا مايل 1 اشنو كنلاحظو؟ فلا مايل 1 اش كيقولك لا لوا دو مايل؟ دابا نخدمو لا لوا دو مايل كتقولك ان الاتجاه المجموع ديال لوطونسيون حسب الاتجاه ديالهم كيساوي صفر صافي. حنا خدينا الاتجاه هو البلوس هكا. شوف معايا في 1 مع هاد البلوس ماشي بحال يعني كيساوي لنا في 1 في 1. سي تري بيان. الوغ هنايا شنو عندنا؟ هنا عندنا اي 1 فين داخله؟ يعني ان هذا هكا داير، يعني ان في زد 1 الاتجاه ديالو كي انفيرس ديال لو كورون. راه قلنا الاتجاه ديال لو كورون كيكون انفيرس ديال الاتجاه ديال لو طونسيون صافي بالنسبه لهاد النومبر كومبلكس ديالنا. دونك هنايا هذا زائد يعني كيخالف، يعني عطاتينا ناقص في 1 ياك. هذا شنو؟ ها اي 3 داخل هكا يعني هذا داير هكا يعني في زد 3. سي بيان يعني هذا عكس الاتجاه يعني موان في زد 3. سي تري بيان. ايكال هادشي كامل اش كيساوي لنا 0. سي بيان. الوغ حنا شنو معايا في 1 ها هي في 1 ناقص في زد 1. في زد 1 اش كيساوي لنا؟ اش كيساوي لنا في زد 1؟ كيساوي لنا اي في زد 1 كيساوي لنا اي 1 في زد 1 ياك بعدا ناقص
في زد 3 ها في زد 3 اش كتساوي لنا اي 3 في زد 3 اي 3 زد 3 هادشي كامل كيساوي لنا صفر صافي. حنا شوف خاصنا نلقاو حنا واحد الكتابه اللي انه غتلقى اي 1 و اي 2 ومدلله في هذا في 1 دابا خاصنا نلقاو اي 1 اي 2 عندنا اي 3 اي 3 ما خاصناش حنا تكون اي 3 دونك حنا شنديرو اي 3 كتساوي لنا اي 1 بلس اي 2 يعني بلاصه هذه نعوضوها يعني نعوضو هنا اي 3 بلاصه اي 1 هانتا اي 1 كتساوي ناقص اي 1 زد 1 ناقص اي 1 هاد اي 3 شنو كتساوي كتساوي اي 1 بلس اي 2 ياك فوا زد 3 كتساوي لنا صفر دونك هنايا كنحسبو في 1 شحال كتساوي لنا دونك هادو نجيبوهم من هنا عطاتينا اي 1 زد 1 هادي نشروها ونجيبوها لهنا دونك هي جبنا لها تولي زائد ونضرب نشروها يعني زائد اي 1 زد 3 زائد اي 2 زد 3 صافي. دونك هنايا غادي نعملو باي 1 هنايا يعني في 1 كتساوي لنا زد 1 بلس زد 3 ياك فوا اي 1 زائد زد 3 فوا اي 2 دونك واش لقينا هاد الكتابه ولا ما لقيناهاش دونك لقيناها سي بيان دونك حيت كتلقى هاد الكتابه كيعني ان هذه اللي مضروبه في اي 1 هذه اللي مضروبه في اي 1 هي زد 11 دونك زد 11 اللي كنقلبوا عليها في لا ماتريس ديالنا هي كتساوي لنا زد 1 بلس زد 3 سي بيان دونك والزد شكون هذه هي زد 12 والزد 12 شحال كتساوي لنا زد 12 كتساوي لنا زد 3 زد 3 سي بيان حنا حددنا الاولى دونك حددنا زد 11 وزد 12 دابا نعاودو نحددو زد 21 وزد 22 لا ميم ميثود بالنسبه لا مايل 2 هاد لا مايل الجوجه هادي سي بيان يعني نعتبرو هادي سي ان مايل هادي واحد لا مايل من اتجاه جوج نسميوها مايل 2 سي بيان دونك هنا مايل الثانيه او نديرو هنا لا مايل 2 الوغ هنايا ما كافيناش الطابلو داكشي علاش غنمحيو هادشي دونك هادشي اللي بقى مسجل سجلنا زد 11 زد 12 هما اللي مهمين الوغ غنمحيو هادشي دونك غنطبقو نفس الحاجه لا ميم بالنسبه لا مايل الثانيه الوغ هنايا شنو كنلاحظو شو معايا المهم عندنا اخترنا اللي بغيتي تختار في هذا الاتجاه اختار في هذا الاتجاه اللي بغيتي صافي راه على الوضوء ما تخرج لك هي صافي الوغ حنا اختارينا هذا الاتجاه دونك هي الاتجاه انفيرس مع في 2 يعني ناقص في 2 غنديرو لا لوا دو ماي صافي هذه عندها اي 3 داخله هكا يعني ان هكا دايره في 3 صافي يعني لا ميم يعني نفس الاتجاه صافي يعني غتكون بلس في زد 3 ياك بعدا هادي سميناها في زد 3 وهادي حتى هي دايره بحال هكا هي في زد 2 عندها هاد الاتجاه ديال بلس لا ميم صافي يعني بلس في زد 2 ايكال 0 سي تري الوغ دابا نعوضو بشويه علينا عندنا موان في 2 غتبقى موان في 2 زائد في زد 3 في زد 3 اش كتساوي لنا كتساوي لنا اي 3 في كتساوي لنا اي 3 في 3 عفوا في زد 3 في زد 3 سي بيان الوغ في 2 في زد 2 كتساوي لنا اي 2 فوا زد 2 اي 2 فوا زد 2 ايكال 0 سي بيان هاد في 2 غنجيبوها لهنا يعني في 2 يعني في 2 اش كتساوي لنا دونك هاد الفيديو الا جبناها لهنا تولي بلس هادي كتساوي لنا هاد القيمه كتساوي لنا اي 1 اي 3 شحال كتساوي اي 3 اي 3 كتساوي اي 1 اي 1 بلس اي 2 عامل على زد 3 ياك زائد اي 2 فوا زد 2 صافي هاد اي 2 جبنا لها جهه اخرى ولات زائد صافي دونك غادي نشرب يعني في 2 كتساوي لنا اي 1 زد 3 بلس I2 Z3 plus I2 Z2 I2 Z2 دونك عندنا هنايا I2 مع I2 نقدرو نعملو بها يعني في 2 شحال كتساوي لنا كتساوي لنا Z3 I1 ها هي Z3 I1 زائد Z3 بلس Z2 غنعملو ب I2 سي تري بيان يعني ان في 2 اشنو كتساوي لنا كتساوي لنا اي 1 فاش في زد
زد 21. زد 21 شحال كتساوي لنا زد 3. صافي. دونك زد 21 كتساوي لنا زد 22 شحال كتساوي لنا زد 22 شحال كتساوي لنا كتساوي لنا زد 3 بلس زد 2. صافي. دونك حنا حددنا لا ماتريس اللي قالنا في ليكزيرسيس. الوغ هادي هذا قال لك دوني لا ماتريس امبيدونس. ماتريس امبيدونس، امبيدونس هي هذه. دابا حنا راه كاينين 4 انواع ديال الماتريس. دابا حنا خدامين في ماتريس امبيدونس، ان شاء الله الفيديو الجاي ندخلو في لا ماتريس اخرى. دونك سي بيان، يعني ان لا ماتريس امبيدونس هو هنايا. الو الو لا ماتريس امبيدونس امبيدونس على ماتريس امبيدونس. شكون هي ماتريس امبيدونس؟ كتكتبلوها هكا، كتكتبلوها هادي. دونك كيما العاده شنو قلنا؟ كتبو في 1 و في 2 ياك، وكنكتبو هنا كنحطو زد 11. يعني كنحطو زد 11 شحال هي زد 1 زائد زد 3 ياك بعدا. هنا كنحطو زد 12 يعني زد 3 ها هي زد 12. هنا كنحطو زد 21 هي زد 3. هنا كنحطو زد هذيك هي زد 3 زائد زد 2. سي بيان. وكنديرو هنايا راه ايكال، وكنديرو كتساوي لنا اي 1 وهنا اي 2. سي بيان. هذه هي لا ماتريس امبيدون. حنا خدمناها بالبروميير ميثود. نديرو دابا لا دوزيام ميثود. الوغ نديرو لا دوزيام ميثود باش نضبطو كلشي صافي. الوغ لا دوزيام ميثود هي اللي كيخدمو بها بزاف الناس لانها ساهله بزاف. الوغ نحاولو اننا نفهموها مزيان. لا شنو قلنا في لا ميثود؟ انا كندير واحد التجربه. شكون هي التجربه؟ كنعتبروا ان اي 2 هنايا، كنعتبروا ان هذا سي ان سيركوي اوفير، يعني ان اي 2 كتساوي لنا 0. يعني ان اي 2 كنعتبروها كتساوي 0. اي 2 صافي. دونك الا كانت اي 2 كتساوي 0، ها هي اي 2 كتساوي 0، يعني هذا مشى كامل 0. دونك بقات لنا هذه، يعني زد 11 شحال كتساوي لنا؟ زد 11 شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا في 1 على اي 1. سي تري بيان. دونك دابا كندير واحد دوز في 1 و اي 1. تباه معايا بشويه يعني. احنا اعتبرنا رسموا هذا الرسم ديالنا. دابا نرسموا هذا الرسم، نرسموه هنايا باش نفهموا. الوغ حيت اي 2 كتساوي 0، نرسموا الرسم ديالنا. هذا كيغادي يولي اي 1 ما غادي يوقع له والو. ها انت اي 1 ما غادي يوقع له والو، يعني لا علاقه مع زد 1. دونك هكا. الوغ هنايا غادي يولي زد 3. سيب شو معايا اي 2 حيت يساوي 0، يعني هادشي كامل انولا. هذا اي يعني هذا ماشي كوي، يعني هادشي هاد كامل انولا. هادي يولي سيركوي بحال هكا صافي. دونك وهذه هي في او صافي، وهذه هي شحال؟ في 1 صافي. دونك هاد اي 1 راه هي اللي كدوز هنايا. راه هذا سي ان سيركوي كما كنشوفوا انه اون سيري، يعني هذه راه اي 1 اللي كدوز هنا. سي بيان. دونك شنو في 2 شحال كيساوي؟ في 2 كيساوي لنا اي 1 فوا زد 3. كاينه ولا ما كايناش؟ سي بيان. هادي راه سهله. في 2 في 1 شحال كيساوي لنا؟ دونك اشنو هذا؟ زد 1 و زد 2 اون سيري. دونك شحال كيساويو اون سيري؟ يعني المجموع ديالهم باش يعطينا، باش نحسبوا هاد في زد خاصنا نديرو هادي زائده هادي باش تعطينا زد ايكيفالون صافي. يعني زد ايكيفالون شحال كتساوي لنا؟ زد 1 بلس زد 3 ياك بعدا. هادشي كامل نضربوه في اي 1 باش تعطينا في 1. دونك سي بيان. اشنو درنا هنايا؟ حولنا هاد الكتابه هادي. دونك حنا درنا زد ايكيفالون رجع بحال هكا، ولا هذا زد ايكيفالون ياك، لان هذه اون سيري درنا هذه زائد هذا عطينا اون سيري، وهنا اي 1 ياك بعدا. دونك وهذا هو في 1 ياك بعدا. يعني في اش كيساوي لنا؟ كيساوي لنا زد ايكيفالون فوا اي 1. دونك هذه خاص تكون فاهمه، لان هذا اون سيري درنا له الجامع سي سامبلومون. خاصك تركز معنا. دونك ولكن في 2 هنايا هي هذه، ماشي دير الجمع وتقول في 2 هي نو. في 2 هي القيمه من الاول من الديبار. دونك هنايا دابا نعوضو. الوغ اشنو قلنا؟ زد 11 شحال كتساوي لنا؟
في 11 فين راه في 11 في واحد عفوا في واحد هي هذه هي زد واحد زائد زد 3 ياك فاش اي ان، وهذا الشيء مقسوم على اي ان. دونك اي ان كتمشي مع اي ان كتبقى لنا زد واحد زائد زد 3. دونك زد 11 كتساوي لنا زد واحد زائد زد 3. زد 11 كتساوي لنا زد واحد زائد زد 3 تفرقنا. دونك لا ميم ميثود بالنسبه اي 2 بالنسبه للزد الاخرى. زد شكون هذه ياك حيت هذه كتساوي صفر يعني زد 21. الا كانت اي جوج كتساوي صفر يعني هذه كتمشي صفر، يعني هذه شحال كتساوي في 2 مقسومه على اي 1 ياك. في 2 شحال لقينا هنايا؟ في 2 كتساوي اي 1 فوا زد 3 على اي 1 ياك. اي 1 كتمشي مع اي 1 شحال كتبقى لنا؟ كتبقى لنا زد 3. دونك ان زد 21 كتساوي لنا زد 3. فهي بيان حنا حددنا بالنسبه ل اي ايكال 0. الوغ دابا نشوفوا لا ميم شوز بالنسبه ل اي 1 كتساوي لنا 0. اي 1 كتساوي لنا 0 شوف معايا اي 1 كتساوي لنا 0. الوغ شوف واش كيتصور الفيديو شي مره كيتقطع كنفتحو معاودين هادشي كامل. الوغ اي 1 كتساوي لنا 0 دونك سي بيان. الوغ ركز معايا اي 1 كتساوي لنا 0 يعني هادي مشات لنا 0 يعني ان الزيد 12 ما تحفظوهمش خاصك تفهمو هكا. هذا كيمشي صافي زيد واحد 12 كيساوي في 1 مقسومه على اي 2 صافي. دونك تركز معايا زيد واحد على في واحد على اي 1 سي بيان. دابا غادي نجبدو كما العاده غنعتبرو هذا كنردوه كما كان ماشي ياك، وكنديرو السيركوي اوفير دونك لاكورو هنا كيساوي لنا صفر. دونك هنا بحال درتي السيركوي اوفير يعني بحال صافي. دونك هادشي كامل كيتانولي. المهم انت هادشي كامل كتانولي صافي، يعني كيولي السيركوي بحال هاد الشكل هذا حيت كيتانولي هذا كيولي السيركوي بحال هاد الشكل هذا. هذا هو زد 3 ياك. شكون هذه اللي كدوز هنايا؟ هذه راه اي 2 اللي كاينه هنايا هذه اي 2 صافي. الوغ هنايا زد 2 هاهي تري بيان. الوغ شكون اللي كاين هنا؟ شكون الطونسيون اللي كاين هنا؟ هي في 1 ياك، وهذا هو في 2 تري بيان. في 1 شحال كيساوي لنا هنايا؟ في 1 كيساوي لنا اي 2 فوا زد 3 تري بيان. الوغ هنايا باش نحسبو في 2 كيما خاصنا نردو خاصنا نحسبو زد ايكيفالون يعني زد ايكيفالون هذه زد ايكيفالون. وهنايا حيت كنديرو لا سيري كتولي لنا اي 2 ياك، وكتولي لنا هنا في 2 حيت زد ايكيفالون كيساوي لنا زد 3 بلس زد 2 ياك. بعدا زد 3 بلس زد 2 دونك سي بيان. يعني ان في 2 اللي كنقلبو عليه هنا اش كيساوي لنا؟ كتساوي لنا اي زد ايكيفالون كتساوي لنا اي جوج زد ايكيفالون كتساوي لنا فوا زد 3 بلس زد 2 سي بيان. دونك احنا حددنا في 2 في 1 سي بيان. الوغ فينا نكون فهمتو هاد الكتابه مزيان. دونك هنايا شحال تساوي لنا زد 12 كتساوي لنا في 1 في 1 كتساوي لنا اي 2 فوا زد 3 ياك على اي 2. دونك كتمشي اي 2 مع اي 2 غتبقى لنا زد 3. دونك اي زد 12 كتساوي لنا 3 نشوفها الصحيحه. زد 12 هي زد 12 كتساوي لنا زد 3 فهي تخي بيان حنا لقيناها. دونك دابا غنشوفو الا اعتبرنا تحت عاوتاني يعني اعتبرنا هذا صفر اي 1 كتساوي لنا صفر شحال تبقى لنا؟ غتعطينا زد 22. نحسبو دابا شحال تساوي 22 هاد اي تجي لهنايا تساوي في 2 على اي 2 ياك. بعدا شحال كتساوي في 2 شحال لقينا كتساوي اي 2 عامل على زد 3 زائد زد 2 ياك مقسومه على اي 2. اي 2 غتمشي مع اي 2 يعني غتبقى لنا زد 3 بلس زد 2 يعني ان زد 22 كتساوي لنا زد 3 بلس زد 2. احنا حددنا لا ماتريس بلا دوزيام ميثود سي بيان. دونك حيت كنحددو لا ماتريس كنكتبوها سي سامبلومون. الوغ دابا نشوفو لا شيما ايكيفالون ديال هذه. الوغ دابا قال لك ديتيرميني لا شيما ايكيفالون ديال هاد لا ماتريس امبيدونس. حنا خدامين ماتريس امبيدونس صافي.
كاين بعض لا ماتريس خاصك تفهم فيهم هادشي كامل. دونك حنا شنو قلنا؟ الوغ هادي غنديرو لها هكا هكا هكا. دونك سي بيان. اشنو هنا غادي نحتاجو هادو، غنحتاجو زد 11 زد 12 اكسيتيرا. صافي. اشنو قلنا؟ قلنا باش نرسمو لا شيما نرسموها هنايا هنا، باش نرسمو لا شيما خاصنا نعرفو لا شيما كيفالون. خاصنا واحد التعريف هاد المرة عرفتنا صافي نساليو هاد البارتيسيبال. الوغ لا شيما ايكيفالون شوف كنصور الفيديو سي فيان. لا شيما ايكيفالون هنايا شكون هي؟ تبدا معايا غادي نعتبرو حنا زيد 3. دونك هنايا نديرو دو بون دو اونتري كيما العاده. دونك هذا هو لا كورون اي ان. هادشي كيكون محفوظ مضبوط. ها انت هادشي سي سامبلومون زي سي تري بيان. اشنو قلنا؟ قلنا الا كانوا جوج حاجات كيساوي لنا الطونسيون يعني هاد جوج حاجات اون سيري. دونك هاد جوج حاجات اللي بينا نكتبو راه اون سيري. سي تري بيان ياك. دونك حنايا اون سيري يعني هاد الحاجه الاولى اي ان فوا اش، اي ان مضروبه في زد 11. دونك نتايا ما تحطلوش زد 11 هنا دوك حفظ الكل، حط له القيمه ديال زد 11. زد 11 شكون هي؟ هي زد 1 زائد زد 3 ياك بعدا. دونك هنايا غتمر هنايا غتعطينا سورس دو طونسيون. ياك فهمنا علاش سورس دو طونسيون؟ حيت امبوسيبل نلقاو اي 2 اي 2 يعني هذا عباره عن اي 2 على واحد سورس دو طونسيون. صافي. دونك هنايا هذه شنو كتساوي لنا؟ هذه كتساوي لنا زد 12. زد 12 فين راه زد 12 هي زد 3 يعني كتساوي لنا زد 3 فاش في اي 2. ها انت هنا البلوس. صافي. دونك انا كنكملو كنمشيو للبور الاخرين ديال لو سورتي دو سورتي اش تعطينا اي 2 هنايا وهنايا في 2 ياك سي بيان. الوغ شنو قلنا هادو؟ هادي يعني جوج حاجات كيعطيونا في 2 يعني دوك جوج حاجات اون سيري نفس الحاجه. دونك هنايا تعطينا هادي سي بيان. شكون هي اللي مضروبه في اي 2 هنايا؟ شي حاجه مضروبه في اي 2 هنايا هي زد 22. هاد ليكواسيون الاولى يعني زد 22 ها هي زد 22 ياك. هنايا قلنا انه اون سيري لانه اون سيري كيعطينا واحد الطونسيون يعني هذا. وفيه اي ان. اي ان امبوسيبل نلقاوها من هاد الجهه. هي اي ان فين كاينه؟ راه ما تلقاش هنا. يعني هذا عباره على اش؟ على سورس دو طونسيون. ها هو سي بيان. يعني هذا عباره على سورس دو طونسيون. شحال كيساوي؟ كيساوي اي ان فوا اش فوا زد 21. في راه زد 21 في راه زد اش اي ان فوا زد 21. زد 21 في راه زد 21 هي زد 3 زد 3. لا تصعد شي حاجه غلطناها. هذه زد 11 ياك. زد 11 كتساوي واحد هي هذيك. زد 12 زد 12 زد 12 هي هنايا ياك. زد 12 كتساوي 3. سي تري بيان سي بيان. زد 12 هذه راه زد 22. زد كتبت انا زد 22 هنايا زد 22 هي هذه. دونك ما تكتبش زد 22 كتب القيمه ديالها هي زد 3 زائد زد 2. صافي. دونك هنايا وهنا تعطينا زد 3. الوغ صافي هذه هي لا شيما. دونك لا شيما دو ايكيفالون الا قالك ديتيرميني لا شيما دو ايكيفالون كتعطي هاد لا شيما هادي. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه لو كونتريبول الكتريك. كونتريبول الكتريك